الخير تاع ربي. الفواكه كنا نسمعوا فيهم انهم موجودين فقط في الجنة. بكل صراحة الاخوان، هذا عالم تاع الزيوت، عالم تاع الزيوت اللي راكم ديروا عليهم الطابور هو موجود، انواع والاشكال في الزيوت وبكثرة خاوتي، بكثرة بكثرة، تبارك الله ما شاء الله، يعني بالانواع وبالاشكال. هذه ثاني ربما اغلى الزيوت. شوفوا الله يبارك، شوف هذه وحدة ب10 دراهم، 1 اورو. هذه ربما هذه الجلبان 5 دراهم، يعني نص دولار. راني اللي شديتو نحكمو، راه مصيرو السجن. هو الخير تاع ربي. هو بابا. النية تاعو خبيثة، لازم هذا يطرد من المغرب والجزائر، تجيبوه باش يتحاسب ويدخل الحبس. واش دار حكيم؟ هذا مش كرامة الجزائر، parce que راهو يمدح في المغرب. صح. Est-ce que c'est normal تحترم بلدك وما تمدحش البلدان الاخرى؟ انت راك جزائري. لا لا بابا، لا لا. الأرز، كاوكاو بالأطنان الله يبارك. يعني حبيتي حتى شكارة، عمر شكارة خويا العزيز. الأرز، العوديس، العوديس، يا العوديس، البالة، البالة، خدم العوديس بالبالة. المهم الخير موجود الحمد لله في المغرب اخوتي، والله العظيم. هذه الصراحة لأن صورت الفيديو هذا نقول لكم باللي العكس ما يروج في قنوات تاع الزيكو، القنوات اللي دائما يطيحوا من قيمة نتاع المغرب، يقولوا فيه مجاعة، فيه كذا، فيه كذا. والله العظيم الإخوان أنه كل كذوب في كذوب. أما الخير موجود الحمد لله، الخير موجود بالأنواع وبالأشكال. طبعا أغلى 90% إنتاج مغربي، أنواع والأشكال الله يبارك. ولك السمك، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه توابل مغربية معروفة، هذه توابل مغربية عندها سمعة معروفة. هذه كتدخل من وجدة. واحد يقول لك راكم عايشين بالطمور الجزائرية. أنا الطمور عالمية يا أبو، أنواع والأشكال الله يبارك. سيدهم البنان، سيدهم البنان. سيدنا الله يطول لك العمر واحسن ملك في العالم. ما تبقاش في الجزائر بالتمن. وانت ما كاينش الجزائر، ومرة تيشوف الخبزة في الاشهار، ويلي تيشوفوها في التصاور وما شو. الحمد لله الرزق ديال الله عز وجل اللي عطانا ربي، اللي عطانا الله. الحمد. 3 دراهم خبزه ب 3 دراهم، خبزه قداش؟ شو خبزه قداش تبارك الله ب 3 دراهم. دور. والله حتى الخير الحمد لله. يا سلام. هذه ب 3 دراهم. 3 دراهم، احسن دولة هي دولة المغرب. 3 دراهم. 3 دراهم الحمد لله. ما كتشوفش راه ضاعوا في الثمن ولا شي حاجة؟ 51، يعني راه كتقول 4 دولار، 4 دولار ونص، 4 اورو ونص، يعني رخيص، رخيص تقريبا كيلو ونص، يعني حجم كبير الله يبارك. 45 درهم. نحكي لك على روحي، هذه الخطرة الاولى جيت المغرب كانوا كاينين افكار واحد اخرين هكذا، mais كي لحقت للمغرب découvrit صوالح بزاف هايلين، استقبلونا ناس هايلين. شوف ملي لحقنا للمطار استقبلونا، وين يشوفوا ال drapeau تاع الجزائر مرحبا خاوه خاوه. Déjà البارح دخلنا لواحد ال restaurant، نحكي لك هذه، دخلنا لواحد ال restaurant تاع الشاو والله ما خلصوا علينا. اناناس يا بابا، البنان بالانواع وبالاشكال. طوماط مغربية. الجودة عالية، ربما تعتبر من أفضل ال tomates في العالم، هي المفضلة في أوروبا. أناناس هذه والله ما نعرف اسمها. كيوي، وش اسمه، كوكو ولا كيكي ولا la fraise. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. ال banane النوع الممتاز، هذا النوع الممتاز وفقط تقريبا 20 درهم، يعني 2 يورو. حلويات الشباكية مغربية تاع رمضان، طي مذاق هائل. هادو تاني صوالح تاعش الله اعلم. هذا نعرفو اللوز، وهذا التمر، وهذا انواع تاع الزبيب. والله يعني الانواع والاشكال يعني ما تحددش اخوتي. الخير تاع ربي. نحيدك نحيدك. يقول يا ودي العدس فالمغرب راهو يتباع بالكيلو، راهو يتباع بالكيلو. خليكم معايا خوتي. أزمة على السكر في تونس. المغرب شوف الله يبارك الأنواع تاع الزيوت، ها واش تحب النوع تاع الزيت اللي تحبه، جميع الأنواع موجودة qualité خوتي. ها عمر قالوا حنا رانا نصنعوا الزيت نتاعنا، حنا رانا نديروا الزيت. وهذه رسالة لبوصبع اللي يقول لك في المروك راهو يديو درهم تاع الزيت في ال sachet. شوف الله يبارك، qualité qualité، ماشي راك تتكلم على الجودة. شوف البيدونات تعطيك اخبار، ها l'emballage يعطيك اخبار. ها هذه تاني تاع الزيوت، هذه زيت العود، الزيت المغربية العود. ها شفتوا، قولوا ثاني ما كانش منها برك. ماشي المرتديلة اللي يموتوا على المرتديلة. الطول يا اخوان هما موجودين حتى في المغرب.